ايه Cité Sabah Chic Cité. و j'espère que راهم يعجبوكم les vidéos تاعنا les DZ youtubeurs. وهنا les vidéos تاعي كي شغل راكم تتمشوا، كي شغل راكم معانا تتمشوا، راك فاهم. مانيش باغي ندير les vidéos هكاك ب l'auto ولا انا قادر هكاك مع واحد صاحبي ولا كيما كنا نديرو مع المغني، بصح هكاك de préférence خير هكاك بالعباس خلاها عالم. شوف الشاب هاد la villa شو ما شاء الله. هنا كي شغل راك غادي طريق معسكر. ما اجملك يا مدينتي. شوف بالعباس كي الشابة، شوف شوف بالعباس كي الشابة، شوف. Bon نتمشى شوية وكي ندور نوصلوا la Cité الصباح نعاودو نفيلموكم شوية. انا وصلنا ل Cité الصباح، هادو هي les bâtiments هادي من برا، نوريكم الدخلة تاعها. هادي وين بيتو ليك كيران. هاي الدخلة تاع Cité صباح منا. هذه هي الدخلة اللي كنت تدخل، كان كنت تجي مع واحد كنت تكون في الثمانينات منا ب la moto. كنت نجي نعس la moto، بصح مانيش عاقل bien l'endroit وين كان يقاري la moto تاعها، كنا نقارو انا وياه. يجي ماشي كان يجي يدير هنايا، chaque fois نجي معاه. هذه هي Cité صباح، cité calme كيما راكم تشوفوا دروك. من بكري كيما هكاك قلت لك، كيما نقولوا حنا كان ماشي كانت راه الى يومنا هذا c'est une chic cité. الناس ال bien اللي يسكنوا هنايا. Calme من بكري كيما هكا، الشابين يسكنوا هنا، راك فاهم، الناس الزينين. هذه هي Cité صباح. سقسوا لي هذاك اصبرت شوف قعدوا معانا. شو نقية الحياة، شو ما شاء الله. Cité شابه بزاف و située في un endroit، راك في centre-ville هنايا. السلام عليكم الشيخ، كي راكم لاباس؟ الشيخ غير معلومة لا بغيت، Cité صباح هذه من قديمة هذه؟ من التسعينات. هاد السنة ما نعقلش انا زايد، فانا déjà زايد في الثمانينات. في التسعين سكننا هنا. الله يبارك. طحنا حسنا. Cité نقية ملي كنت صغير نعقل عليها، cité نقية والناس غير متربيين، الناس زينين ساكنين فيها. الله يبارك. الله يجازيك. الله يحفظك على المعلومات، الله يحفظك الشيخ، صحيح بارك الله فيك. Les anciens يعرفوا. ايوا من التسعينات. وانا زايد في الثمانين اللي ما على بالهش 1980. هاو هنا كي شغل رانا خارجين، هاو طارق بن زياد. دوك منا ندورو مع les Amandiers. هادو c'est des vidéos غادي نديروهم vidéo montage. هيا نستوبو la vidéo ونعاودو. هاو طارق بن زياد ليكون. راهم الغاشي بزاف منا، من بعد عاود ولينا باش نفيلمكم شوية، كانوا شوية غاشي قبيلات هنا. ها هو ليكون طريق بن زياد. وين دخل بغيت تشري؟ صح روح نشري لها حاجة يشربها، روح. صحيت دير هنا في بورصة. واه دير. اسمح لي تشوف. الله يجازيك، بارك الله فيك. صحيح. واحدة هودي. هودي. ديرها تما. هيا الله يعاونكم. شريت لها واحدة jus وشرا ثاني بغا ياغورت، يبغي هاكا يبغي يصرف هكا. توفيق يبغي يصرف. Bon les DZ، j'espère que راهم يعجبوكم les vidéos تاعنا. لي راهم متوحش بالعباس وعجبو les vidéos تاعنا يدير لنا j'aime، واللي يبغيني ويبغي توفيق يدير لنا j'aime. واحد على معلومة ولا عفسه ولا زيدنا معلومة ولا يديرها لنا في commentaire، ça sera avec un grand plaisir. انا نقرا كاع les commentaires تاعكم خوتنا. وان شاء الله à chaque fois نديرو لكم هكا كان quartier هكاك vite fait. واليوم ثاني اليوم راني خدام، يوم السبت راني خدام l'après-midi، donc غير جيت غير vite fait هكاك ندير لكم فيديو خفيفة منا. C'était prévu نفيلم لكم شوية les Amandiers و rue de la Paix. معليش كاش ما نهار ان شاء الله، نهار واحد اخر ولا نفيلم لكم ندير لكم. انا غادي نروحو دروك انا توفيق نديرو pause، وكاش ما نشرو تانيك الصوالح تاع الدار اللي خاصينا، الخبز راكم تعرفوا، صوالح منا شوية خضرة شوية كذا شوية منا. Bon j'espère que عجبتكم هاد la vidéo les DZ youtubeurs، ونسلم عليكم كاع، وفي فيديو واحد اخرى ان شاء الله. السلام عليكم. La prochaine vidéo ça sera les Amandiers وشوية من طريق معسكر. هيا السلام عليكم، قول لهم السلام عليكم. السلام عليكم. هاي.